السلام عليكم خوتنا احبابنا، صحة رمضانكم، صحة فطوركم العزاز الغاليين. خويا طارق صحة فطورك، راجل الزين. صحة. ديسار هذا. صحة فطوركم خوتي، صحة فطوركم متفرجين الكرام. كيفاش خويا طارق؟ لاباس خويا؟ فطرت bien؟ الله الحمد لله، الله يهنيك. هاك على بالك فطرت على الغربة كيفاش؟ اي وشنو تزوفير، قولي الفطور تاع تزوفير ماشي الغربة، مانيش في الغربة. c'est vrai c'est vrai، صح عندك الحق. على بالك انا مازالني جديد، شغل مازال ما كلاسيتش كل حاجة في بلاصتها. مازال ما نظمتش نفسك. ايوا مازال ما نظمناش امورنا. ان شاء الله يا ان شاء الله ربي يلاقيك بزوجه صالحه تنظمك مليح. امين ان شاء الله، امين ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. الله ربي يفرج على كل مغبون، الله ان شاء الله امنيتنا على كل مؤمن. بنت الحلال في l'Europe صعيب باش تصيبها، بنت الحلال يا بنت الحلال في الجزائر صعيبة باش تلقاها. الله لا لا صعيب باش تصيبها يا العزيز. تشوفهم يجوا يتزوجوا يطلعوهم من الجزائر، ترفد العشرة برك كيفاش تروح تجري الكوميسارية او ضربني او سبني او دار لي. قلت لهم انايا راني ضد تاع انسان بكوارطو ولا زايد هنايا يروح يجيب وحده من البلاد يعيشها لهنا. هو تشوف الطواوي تنخلع. voilà، هو يدير في بالو شغل يجيب وحده من البلاد قال مربيه منا تما ما تعرفش العقلية ماشي كيما تاع بنات لهنايا. راك شايف حتى تعشي تنخلع تشوف الطواوي فايس تروح له بعيد. الله المستعان. بابا العزيز نكمل الحلقة تاع البارح. تفضلوا تفضلوا. حبسنا داوكم للسينترو. صح ماشي السينترو، لا صبرتو سلطان باش نبريسيزيو الناس يقول لك سينترو سينترو. عرفت شنو السينترو؟ هو centre détention. Centre détention معناتها هادوك اللي حيرجعوهم تما راهم في الشارع تاع بين وبين، soit مركز ترحيل المهاجرين هكذا اسمه بالعربية. انا ما كنتش لتما، انا كنت كل والاغلبيه اغلبية ما يكونوش لتما، يقول لك سينترو سينترو. هذيك شغل كوميساريه ولا ما باليش شنو هكذا، essentiel ماشي ترحيل المهاجرين، والله اعلم. صح ما عليناش. من بعد من تما وين واسمها البلاصة exactement؟ الميريا، الميريا في ال port تاع الميريا 24 ساعة سوا سوا. خرجونا عند الباب هكذايا، ما نكذبش عليك ما على بالناش واش كاين. خرجونا تعبت لنا كش تحقيق واحد اخر ولا ما على باليش وشنو، ولا بالك يدونا للسينترو. ايا غير خرجنا هكذايا عطاونا دوزانا، بداو يمدونا بالواحد هاك انت هاك انت هاك انت. جينا خارجين حتى لقينا واحد كحلوش وواحد مغربي، قال لك اذا تجيو معانا تاع الجمعية، قال لك اذا تجيو معانا تريحوا 15 يوم، 15 يوم تاكل تشرب يعطوك تلبس ويطلقوك. كاين يعاونوهم، كاين يمدوا لهم دراهم 50%، ما نكذبش على خويا. المهم كاين يزيدوا لهم دراهم موراها. رحتوا؟ ها؟ لا ما رحناش معاهم. كاع قلنا عندنا la famille، قالنا تجوا معنا ولا عندكم كش واحد فاميلتكم لهنا؟ كاع عندنا la famille. وندمت قسما بالله ندمت يا سلطان، parce que انا كي لحقت مريض، لحقت ظهري. ندمت كيما رحت مع الجمعية هذيك، parce que لو كان رحت مع الجمعية هذيك في les 15 jours هذوك تاكل وتشرب وكذا منه، وبالك يتجوزوك للطبيب وكذا، تقدر تريكيبيري خير وخير. انا لا ما زعما تبعت الجماعة الاخرين. يداويوك خير، يداويوك خير يا وكا رحت خير. تقلقت انت؟ لا تقلقت وسوست. شوف malgré que على بالي بلي يطلقونا 100% mais توسوست، parce que انا كنت نتبع في الخبار تاع واش كاين واش ما كاش، عم يطلقوا ولا ما يطلقوش. وهذيك la période ولا قبلها بشوية كانوا كارطاخينا كانوا يشدوك وقيلا شهر ونص ولا شهرين، يشدو بزاف كارطاخينا. هيا خرجنا. بعد اول يوم في المانيا activité، لا كنت ما activiste خير، لا شعلت les données برك، شعلت les données، هضرت مع يما كانت معنا مازال ما على بالهاش. واش تاني؟ ايه استغفر الله. الحاجة الاولى على بالك واش درنا؟ غير مشينا شوية هكذاك، مشينا شوية برك تلاقينا بواحد زيري واحد مرابي مليح، ناس كبار عندهم هاد 50 ولا، قالوا لنا دوك روحوا اجروا. قال لي راح تريحوا لنا ولا تروحوا؟ قلنا له روحوا. قال لك دوك روح اجري réserver كيما كان الحال direct la gare تاع الميريا réserv ينا، شرينا ticket ات، حوسنا برشلونة زعما برشلونة من بعد ندخلو ما كاش، حوسنا بيلباو ما كاش، سان سيباستيان ولا ايرون ولا هذوك الجوايه بامبلونا كيف كيف ما كاش. ايا رحنا مدريد، شدينا مدريد، مدريد مع العشية هذاك الوقت خرجنا لتما المانيا، درنا شوية، كان عندنا واحد 6 سوايع 7، كلينا شربنا ريحنا في واحد القهوة هكذا، شفنا الماتش تاع l'Espagne. ماني شافي ماتش تاع l'Espagne وقيلا la coupe ولا شنو، coupe du monde، والله ماني شافي واش حاصون، كان ماتش تاع l'Espagne ماني شافي. ايا من بعد ركبنا، بدات الرحلة في الحافلة مدريد، درنا واقيلا واحد 7 سوايع في الطريق. ايا موراها من مدريد 7 سوايع في البيس، الميريا مدريد. ركبنا هكذا كان 7 سوايع في الليل، مشينا على كل حال، لحقنا مع الصباح، لحقنا 6 تاع الصباح لمدريد. ومن بعد في مدريد العقلية كيما اللي انا في فرنسا، كي زعما les gares ماشي كيف كيف، la gare اللي تروح ليون ماشي هي اللي تديك لبوردو مثلا، كيف كيف عقلية تما. ال car اللي تديك لالميريا ماشي هي اللي تديك لبامبلونا، لازم تبدل كاع la gare. espagnol حمير يا اخو، اقسم بالله souffrit، تعرف معناتها souffr ينا، عانينا باش رحنا باش لقينا la gare هذيك. واحد الشيخ لا nigérien ولا كاميروني والله ماني شافي، حصون لقيتو يهضر شوية anglais، نلصق معاه كلمة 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 حتى وين تفاهمنا. كان معاه واحد وليدو خلاه لتما، ركب معانا، ركبنا في المترو، ومن بعد ركبنا في البوس زدنا شدينا مترو واحد اخر باش لحقنا la gare هادية. la gare هادي نيكل، ليه خفيف ظريف، تم réserv ينا سان سيباستيان، جات خفيفة هايلة. جو 12 هادية، 12 الوحدة، البوس يروح مع الجهة 4 واقيلا ولا 5 هكذاك. لا استغفر الله، جوه 2، وحنا كنا réserv ينا صباح جوه 10، من 6 ل 10 وحنا نحوسو باش لقينا 4 سوايع في مدريد. مدريد كبيرة شوية جاب لي ربي، parce que انا مشيت à pied ما نعرفش ال Maps ونبه. ايا من بعد رحنا طلعنا اسمها هذيك بيلباو. بيلباو لازم تبدل ال car، بدلنا ال car، ومن بعد ال car هذيك تروح لوسمو، يروح الايرون، وانا كنت مخلص غير سان سيباستيان. نهضر مع السيد في التليفون اللي soi-disant زعما يدخلني بوردو، قال لي ندخلك 250 اورو، 200 استغفر الله. نهضر معاه قلت له راني في بيلباو، قال لي زيد الدنا. لحقت سان سيباستيان، عيط له قريب نلحق هكذا، عيط له قلت له يا ودي هاليك وين راني في سان سيباستيان طاب طاب، قال لي روح لايرون، ايرون حدود لاصقه في بايرن، ايرون بايرن لاصقين وين كاين الواد هذاك وكذا. لحقت الايرون، تليفون طاف، طفى لي تليفون، مزية رافد معايا chargeur ودراهم تاني كنت رافد معايا. كنت مشيت شوية هكذايا la gare تاع ايرون، على اليمنى كاينه قهوه، دخلت commandيت قهوه، قلت له اذا معليش chargeur، غير بالاشارة ما يفهموش كاع، هكذا وري لها chargeur اذا معليش نشارجي. يهضروا لا l'anglais لا français لا والو. درت التليفون يتشارجا شويه، شعلتو، نعيط للسيد، قلت له هاليك وين راني وين راني، قال لي ريح لتما، قال لي راني نعيط لك. كيما كان الحال موراها بواحد شوية هكذاك عيط لي واحد 20 دقيقة ولا عيط لي، قال لي خرج، قال لي تلقاني برا، قال لي لا لا، قال لي خرج استناني في هذه البلاصه، قال لي دوك نجوز لك. استنيتو في واحد البلاصة لتما، يا ربي واحد 10 دقائق ولا شحال هكذاك جا عندي. هيا رحنا للدار، ما عنديش ماكله، ما كاين والو، ما شريت والو، ما خممتش في الماكله، ما نكذبش عليك. شوف عباك السلطان، الحرقة ملي بدات حتى وين خلصت يا ربي، عباك تشرب الماء برك، تشرب الماء هذا ما كان. الجوع ما كاش الجوع، même toilette ما تحوش تدخل، تحوش تدخل طواليت. المهم تخرج من اسبانيا هذا تقول لهم يجروا موراك. Les essentiel عباك يجروا موراك. لا ريحت يا ربي نهار ونص ولا قيس طريق يومين من طرف لطرف، من البيريا للايرو. هيا ومن بعد دخلنا تعشينا، بارك الله فيه، تحياتنا له. خونا ال mineur هذا. انسان ما شاء الله، بارك الله فيه. حقنا للدار. مروكي هذا؟ مغربي، سعيديه. هذوك شغل الجزائريين اقسم بالله، الله يبارك، الناس ما شاء الله. عشانا الله يكثر خيره، غير اللحم الله يبارك، الله يعطيه الصحة. بتنا هذيك الليلة قبل ما نباتو، قلت له خويا، قلت له انا راني مهلوك، قلت له راني مريض، قلت له ما نقدرش، قلت له راني حاب نريح كاش نهار ولا يومين، قلت له قسم نريح شوية، قلت له قسم ن reposer ونروح بها. وقال لي يا ودي ريح، قال لي حتى تبرا كاعيتك باش تروح. ومن بعد دارت الحكاية، ومن بعد قال لي يا ودي ريح باش تريح، ريح parce que هو عنده دار déjà ما يخلص لا كرا لا والو، squatter تما دار تاع الدولة، دار تاع الدولة هما حاطينها زعما شغل يريبوها، ديروا لاباس بهم تاع قرمود هذوك شغل تاع بكري شوية تاع الستينات ولا شحال، دار لاباس بهم عايش فيها كلش كلش ما شاء الله. نهار يطبع نهار، انا بديت نريح شوية، سمانه، 10 ايام، 15 يوم بديت انتيك reposيت bien. ومن بعد وليت نخرج معاهم، وليت والله يا سلطان دوني معاهم نترجم لهم. ريحت عنده شهر، راح للمغرب، الدار عندك امانه، squatter بكوردوم squatter، ما يخلص الكرا، ما يخلص الكرا، قاعد بيا نقص 200 ولا 250 اورو، خلاها ليه، قال لي امانه، قال لي ريح، قال لي حاجة ما تخصك. مروكي هو في الحبس مسكين، والله راه في الحبس. موراها مور ما راح نهار يومين ريحت شهر، اموان مقرر شهر ونهار صامت. انت شت جايبه ظهري حتى ناض لك ظهر جديد. جبت كاع الميديتي لداخل. الله يكثر خيره، دار فيا مزية vraiment. انا entre-temps هذاك الشهر هذاك السلطان ما كانش عندي عند من نجي لهنا في فرنسا، ما نعرف حتى واحد. شايف entre-temps si دخلت مع الحراق ولا مع من دخلت؟ ايه دخلت معاه. نحكي لك في هذاك الشهر، انا واش درت؟ بقيت نقلب عند من نروح. يعني ما نكذبش عليك، السمانه الاولى لقيت سمانه 10 ايام الاولين قالوا لي هالي كي تلحق فرنسا عيط في هذا ال numéro، ما طفاوليش تليفون، قالوا لي عيط في هذا ال numéro ويجي يستقبلك كيما كان الحال. خويا موح او في ايرلندا ركب شهر مور ما لحق انا لهنا لباري، Porte d'Ivry، هو ساكن تما Porte de Choisy، استغفر الله، Porte de Choisy. موراها بشهر او في ايرلندا وداير الجوع، ضرب كارطه مدرحه مغسوله، ركب على فرنسا بلجيكا، طيحوه في l'Irlande في المطار. لا ما طيحوش، جاز normal. مليح l'Irlande نيتو مليح وخرج فيها ما شاء الله، الله يبارك عليه. هو نيتو يعاود يولي لندن، parce que هو كان في لندن، كان عايش لتما، وهو هبط لهنا لباري على غرسه، عندها عامين مشي يدير غرسه، عاش حاصل لهنايا، لا دار لا دوار، خدمة ما كاش لهنا، في ما يعرفش الناس الخدمة automatiquement ما كاش، هو موالف في الانجليز، راك على بالك كيفاش العط عايشه انتيك تما في الانجليز par rapport لهنا فرنسا ماشي كيف كيف، على حسب واش يحكوا الله اعلم. خويا موح ريحت عنده يامات 3 ايام ولا 4، كانوا في 3، دخلت معاهم انا الرابع في استوديو. 4 في استوديو خويا؟ استوديو كبير شوية بزاف. بزاف. لا استوديو كبير شوية، شي استوديو جاي فيه شغل قريب 200، قول قريب 200. ابا شغل تحطاحه. ايوا شغل صالون هكذا ديالك، صالون صغير ما شاء الله. ديباناو كيما طفاوش عليك التليفون لاباس. لا ما طفاش عليا التليفون، اسمع ما طفاش عليا التليفون، بصح السيد اللي كاري معاه غدوه من داك صباح انا نضت هو ناض. انا كي جيت فرنسا لهنا عباك علاش جيت باش récupérer الكتاب ونعاود نهبط l'Espagne، هاي تبدل ال programme. جيت لهنايا انت مع الصباح، انا ماشيين مع السيد، انا والسيد هذاك طاب حتى يصوني له التليفون، راح مشى وحده. تحلبت انا العقلية واش كاين، بلي السيد عيط له صاحبو اللي ساكن معانا، اللي سكنت معاهم انا plutôt، قال له ما كاش كيفاش، قال له mais انا نروح، قال له اذا يقعد انا نروح. imaginez ليلة يا ربك، ليلة. انا هذاك النهار انا هذاك النهار زد كان عندي numéro واحد اخر، contact واحد اخر تا واحد فاميلتي وليد خالو صاحبو حاصل يكثر خيرو تاني، عيط له قال لي وقتاش تجي؟ قلت له راني مريض في رجلي، قلت له غير نريح برك راني نجي. وانا ما نكذبش عليك كنت normal، حاصل ريحت مع 3 ايام 4 محمد هكذاك واحد 4 ايام. هيا رحت عند صحيبي ال deuxième contact ال deuxième، وهذا ما كان. انا في فرنسا لا ما بتش برا، الحمد لله الله يكثر خير ربي vraiment. واش رايك في فرنسا كي وصلت؟ ها فرنسا شابه هيبة. واش رايك في فرنسا؟ بلاد الشر. ها مليحة، وين بلاد الشر؟ لاباس بها فرنسا، بلاد وجوه الشر. انا نقول ايه بلاد وجوه الشر صحيت هكذا، ولاد القاضية. يلا كورسي اقلب. هادو ولاد la cité، راك تعرف العقلية. ها les beurs. وبانت لك الخدمة كاينه شوية متوفرة في فرنسا؟ معرفة. معرفه. Oui. فهمني كيف المعرفه؟ لازمك شغل واحد يضمن فيك ولا عبسة هكذا، parce que انا حراق دوكا ما على باليش انا في اي domaine تاع خدمه، زعما واش راح تخدم؟ راح تخدم maçon ولا وشنو؟ manœuvre؟ راح تخدم مع maçon، وين يديك؟ وين تخدم؟ في الدار تاعك شي واحد ولا عفسه هكذا. السيد هذاك automatiquement راح يدخلك لدارو، تما عنده عفايس غاليين كدا منا. لازم vraiment confiance، parce que صرات بزاف هذه. خافوا. صراو مشاكل. يخافوا، وثاني كاين ولاد الحرام، كيما انا طحت في واحد ولاد حرام. غير الخير. هو début مكوف روحك شغل نعجة. غير الخير. اه. غير الخير. اودي شيطني، ربي وكيلو، ما نحكيش، خلينا منه. خدمت وما خلصكش؟ لا لا لا، عطاني دراهمي، بصح شنو شغل ما عطاهم ليش. مرمدك. مرمدني، والله غير مرمدني. كي جا يعطيني دراهمي، او قال لي كسرت لي راسي. هو قبيلي، قال لي بالقبيلي، قال لي والله كسرت لي راسي. قال لي وراك، قال لي روح روح دي نتهنى منك. هكذا؟ والله هكذا. من بعد يهضروا لك على اللي زايدين، هذا يمسح في هذا حوحوش في روحو، واحد ما يشوف عرورته، يا يشوف عرورت صاحبي شي عباد هذا في فرنسا الا من رحم. الله، الا من رحم ربي. القور ملاح، الله اعلم. ما شاء الله، باين كان ما جاوش مليح ربي ما يعطيلهمش قارة كيما هادي. ما يعطيلهمش la clim، الشتا في وقتها، الصيف في وقته، الربيع الخريف في وقته، كلش رخيص، ناس عايشه، ناس زهوانيه، الضحكة في وجههم، زبيط روت ما تشوفوش. الله يهدينا، الله يحنن القلوب، الله يحنن القلوب يا ثماينه والله. ربي وكيل الجميع، واحد كلا عرق حراب. الله ياكلوك هنايا بزاف، اللي تشكي به يا خو الله ما يغيظكش، ما يدي يبكي لك. تشكي به مليح، تشكي به direct، ولا تفضحوا تصاوروا les vidéos، واحد ما يكذب عليك حبيبي. اللي حاب يشكي، اللي حاب يشكي بالك الناس ما يعرفوش، اللي حاب يشكي يروح prud'hommes، avocat باطل، هما يدبروا راسهم. prud'hommes واسمهم. لا انا في فرنسا كاينين، انا في باري كاينين، partout فرنسا. قول لي وين. اكتب في Maps، اكتب prud'hommes، ادخل Maps اكتب prud'hommes يخرج لك les bureaux. احكي عليها مليح كيفاش منا باش تقدر دير كوارتك بها، زعما تخدم عندك شي واحد هكذايا في الكحل période ويشيطك ولا ما باليش، يخرج لك طريق. لازم يكون عندك شهود بصح، ولا les preuves، تصاور، les vidéos ولا. ايوا هادو ملاح preuves. ما باليش اذا صح ولا حكايه، قال لك الناس بها ولا غادي تورط، والسيد خلص الثاني والمتني اللي كان يخدم عنده. 40,000 تخلص هنا، 40 مليون. لا لا، l'essentiel هذا نحاولوا، قالوا خلاص هذيك 40,000، ومن بعد يديروا له calendrier ما يخلصهاش في ضربه. مليحة وخلاص. مليحة مليحه، انا نكوراجيك شكي به يا خو، اي انسان خوتي يحكي مشكوك يا ما كاش منها زعما انت زفاف وانت بياع، لا ولا لا. هو حقار معليش، هو حقار معليش، وحنا الزفاف، انا الزفاف، انا ماشي راجل انا. خوتي اللي راجل يسمح في حقه، وانا عندي اللي ماشي راجل هو اللي يسمح في حقه. اشكي، اتصل بيا بالانستغرام تاع طارق خويا يوريني كيف معاك. prud'hommes، شو اكتب prud'hommes. اشكو برك خاوتي، روحوا اشكو، ما تخافوش منهم ويهدك ولا ما يدير لك والو، ما عنده ما يقضي لك. الله يجيب الخير. طارق، كاش ما تحب تزيد تضيف لنا كاش كلمة اخيرة ولا ليا والمشاهد الكريم؟ تحب تزوج ان شاء الله، توجه نداء لاي مراة عانسه. الزواج لازم stabilité يعني، ولا لا؟ لا سلطان، لازم تكون stable شويه، لازم تكون خدام كدا. انا الخدمة راني حاصل فيها، نهار كاين، يومين ما كاش. والله يا حبيبي الله المستعان، ربي يفرج على كل مغبون. انا نحب نقصر very funny، انا حاب نضحك برك خاوتي، يا الدنيا فانيه. ادعوا لطارق خاوتنا، ادعوا له، ادعوا لخاوتنا الحراقه واللي راه في وسط البحر الان، ربي يوصلهم سالمين غانمين. ربي يحفظك. سلام خاوتي.